بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ النهارده درس الماسك وايه فكرة عمل الماسك بكل اختصار وبكل بساطة. الماسك هو ان انت تقيد النور وتطفي النور، تقيد النور على مناطق معينة في الصورة او تطفي النور على مناطق معينة في الصورة. الماسك بيجي منين؟ عندنا تحت هنا في مربع وفي دايرة سوداء تحت، نضغط عليه. اول ما نضغط عليه تظهر لنا الشكل ده، المربع الابيض ده. ازاي بتعامل معاه؟ عندنا ابيض واسود، بطفي النور وايد النور. ازاي؟ باجي لو عملت دلوقتي، لو جبت الاسود تحت كده وعملت كنترول باك سبيس هطفي النور، جبت على الابيض الت باك سبيس ايد النور بنفس الطريقه اللي انتوا شايفينها، بس احنا كده بنعملها على الصوره كامله. لو انا عايز اطفي جزء بس معين من الصوره اجيب على الاسود، ببدل طبعا بين الابيض والاسود بحرف الاكس بالكيبورد كده زي ما انتم شايفين كده بالطريقه دي. هنجيب الاسود فوق، نجيب البروش ونضغط الجزء اللي احنا عايزين نطفيه من الصوره كده كده كده. خلاص انا طفيت الجزء ده. طب انا عايز ارجع الجزء ده بايد النور، حرف الاكس من الكيبورد، بيجيني الابيض فوق وبضغط بتظهر لي الصوره تاني. دي فكرة عمل الماسك بكل بساطة، أيد النور وأطفي النور. الموضوع سهل جدا. أسود بطفي، أبيض بأيد، يبقى الموضوع سهل. أسود أطفي، إكس بالكيبورد، أبيض بأيد على الجزء اللي أنا عايزه كده بكل بساطة. إحنا هنعمل مثال دلوقتي. نفتح ملف جديد أيا كان مقاسه، مثلا خليه كده عشان هنشتغل عليه، وهناخد الصورة بتاعتنا تمام. كبر كده شوية هنا، والت ونسحب، كنترول تي، كليك يمين، فيلت الجنب التاني، خلاص كده اتعوج، انتر. طبعا الصورتين اللي احنا شايفينهم دول فيهم ماسك. طيب انا عندي هنا ماسك، اشيله ازاي؟ كليك يمين هنا وديليت لاير ماسك. احنا زي ما شايفين عندنا صورة بماسك، صورة من غير ماسك. هنتعامل معاهم. الصورة الأولانية اللي هي دي من غير ماسك، الصورة التانية اللي هي دي بماسك. هنيجي نضغط على الماسك من هنا كده، نضغط على المربع ده بتديني التربيعة اللي فوقها دي، تمام. وباخد حرف البي من الكيبورد او البروش بتاعتي، وبعدل البروش بتاعتي حسب ما انا عايز، كليك يمين عليها وازود وانقص، او من حرف الجي، سوري، من حرف الجي من الكيبورد، تمام كده، او حرف الدال، حرف الجيم او حرف الدال، اسف. بكبر وبصغر البروش، بشتغل على. طب هي ما جابتش معايا ليه؟ لان هنا ابيض. اجيب اسود واضغط على الصوره بتاعتي، تمام. اشيل الارضيه كده، اطفي الارضيه بعد اذنكم. شلت خلاص اللي انا عايزه من الصوره دي. طيب انا عايز اشيل من الصوره الثانيه، اجيب مش البروش بقى، عايز امسح. طبعا هنا ماسك هعمل بالبروش هتجيب معايا، تمام. لكن انا عايز امسح، همسح منين؟ اضغط كده انشط الصوره بتاعتنا، واخد الاستيكه او الممحاه واكبر من حرف الجيم، او من حرف الدال، واصغر من حرف الجيم كده زي ما انتم شايفين، وامسح. انا مسحت دي ومسحت دي، تمام. واحفظ الملف بتاعي، تمام، باي اسم سعد مثلا، اوكي، واقفل الملف خالص، واجي افتح الملف تاني. فين سعد؟ تعالى يا عم سعد، الملف عندنا اهو، تمام. انا عايز ارجع الصوره. طب انا هرجعها ازاي؟ انا حفظت خلاص وقفلت الملف بتاعي، الدنيا خلاص خلصت كده. لا، اجيب على البروش، تمام، واجيب على الابيض وادوس
جابتش معايا. ليه؟ لان انا ما نشطتش الماسك، انا نشطت الصوره. اعمل تراجع وانشط الماسك وادوس كده، اسود طفت معايا اهيت خلاص. لا، انا عايز اوضح، عايز اظهر الصوره، اعمل ايه؟ اجيب الابيض. يبقى الموضوع يا جماعه ابيض واسود وايد واطفي، خلاص بقى تمام معايا الصوره. طيب انا عايز ارجع الصوره التانية تاني. طبعا انا هنا اشتغلت بالبروش، والبروش ابيض واسود ورجعتها لي تاني. طيب اما اجي على الصوره التانية اللي جنبها دي، كنا شغالين بايه؟ شغالين بالمساحه بتاعتنا. اجيب المساحه بتاعتي واضغط، بتمسح. طب اجيب اسود وامسح، الله، بتمسح تاني. كده الصوره دي مش نافعه، كده مستحيل التعديل عليها. يبقى انا انصحكم بحاجه، دي ترميها في الزباله كده، ديليت، وما تشتغلش تاني من غير الماسك. شغلك كله يبقى بالماسك. الماسك من افضل الادوات معانا اللي بتساعدنا في التصميم، وتقدر من خلال الماسك ان انت تعدل على التصميم بتاعك وتظبط كل الحاجات اللي انت عايز ترجع فيها، عايز تظبطها، عايز تعدلها. يبقى الموضوع اطفي النور، ايد النور. خلاص يا رجاله، نكمل مع بعض. الحاجه دي ان انا عايزه مثلا اغير السما دي، اغير الاسفلت ده مثلا، اخد الصوره ديت واسحبها هنا واقفل دي، خلاص ما عدتش عايز. واجيب الصوره دي، انا عايز احط الصوره دي هنا، يخلي الاسفلت موجود يخلي السما موجود. اعمل ايه؟ اول حاجه بصغر شويه كده، كنترول تي، ومع الت او شيفت بسحب، واقلل الاوبستي شويه كده عشان اشوف اللي ورا ايه، واخد الصوره بتاعتي كده على الحدود دي كده تمام، وارجع الاوبستي التاني بتاعها، واضغط على الماسك، واضغط من هنا على الورقه البيضاء بتاعتنا تمام، واجيب البروش بتاعتي واجيب على الاسود وابدا امسح حسب ما انا عايز بقى اظبط البروش بتاعتي. واصغر البروش شويه كل ما اخش على الحافه بتاعه التصميم كده تمام كده. طب انا شلت جزء هنا اهو، اعمل ايه؟ اعمل اكس وارجع الجزء تاني اللي انا عايزه اهو، واعمل اكس تاني وابدا اعدل براحتي تمام. خلاص بقى عندي سما جديده مع طريق جديد. طيب انا عايز العكس، اخلي السما دي مش هي واخلي ديت مش هي، يعني اخلف، اعمل كنترول اي. يعني لو عملت كنترول اي بعكس الماسك، كنترول اي اعكس الماسك، يا اما اجيب السما دي مع الخلفيه دي، يا اما اجيب السما دي مع الخلفيه دي مع الطريق ده. يبقى هنا حتى لو بصيت هنا كده وعملت كنترول اي هتلاحظ ان الاسود بيطلع فوق وينزل تحت، اللي هو التحديد اللي احنا حددناه. تبص تلاقي حطيت سما مع طريق او طريق مع سما تمام. طيب انا ممكن اعمل الحاجه دي تاني بطريقه تانية، ممكن اعملها بحاجه تانية. بجيب على الابيض تمام وارجع السما بتاعتي تاني كده، وممكن اخد اي سيلكشن ابدا اقص بيه تمام. خلاص كده ابدا شويه تيزر صغير كده واعمل ديليت، خلاص بقى معايا الطريق افضل اعدل بيه تمام. طيب كده عرفنا تمام. طب انا ممكن اعمل ايه تاني؟ ممكن اجيب البرش بتاعتي واجيب على الاسود واصغر شويه حرف الجيم، وابدا اعدل برضو في الارضيه اللي ورا كده ايه اظهرها تمام. وهنا كمان
ولو جيت غيرت اللون بتاع الطريق ده عشان يتلائم مع او يحصل ماتشنج بين الالوان وبعضها، في حاجه هنا مثلا اضغط هنا على adjustments اختار مثلا الهيستوريشن وابدا اعدل في الالوان. طبعا الالوان كلها بتتغير عشان بس يبقى على طبقه الطريق. بعمل كليبنج ماسك من هنا، تمام، وابدا اعدل في الطريق لون الطريق عشان يمشي مع الشكل اللي انا عايزه حسب دماغي انا وحسب شغل انا، تمام كده مثلا. طيب اللون الاصفر ده انا عايز البرتقاني ده عايز اشيله واجيب اللون الاصلي، اعمل ايه؟ اجي على الماسك. طبعا الحاجات دي كلها بتديك معاها ماسك. طبعا احنا هناخد يعني في الادجستمنت هناخد فيديو كامل لها ونوضحها كلها ان شاء الله. هنيجي هنا على الماسك، كل الحاجات دي كلها بتيجي معاها ماسك. هنيجي على الماسك ده نضغط عليه، ونيجي على الاسود ده ونضغط كده، تمام. نخش كل ما نخش لجوه نصغر شويه، نخش لجوه نصغر شويه عشان الطريق، تمام. بقت كده اللي بتقدر تغير على اي افكتس برضو انت عملته في الصوره بتاعتك دي، تمام. تمام. ناخد حاجه تانية، نقفل دي، ناخد حاجه تانية. انا لو حبيت اعمل مثلا خدت ملف جديد اهوت مثلا، وعملت فيه مثلا، ناخد مثلا ايه، ناخد البين تول ونعمل شكل معين كده، تمام. وليكن يعني وليكن بالشكل ده، ونغير لونه مثلا، نغير لونه، تمام. وعايز احط الصورة دي، نقفلها بقى خلاص مش عايزينها. عايز احط الصورة دي جوه الشكل ده، الصورة دهيت عايز ادخلها جوه الشكل. اعمل حاجتين. اول حاجة في حاجة اللي هي كليبنج ماسك. كليبنج ماسك يعني انا لو عملت الت، تكيت الت وضغطت كده، الصورة هتخش جوه المثلث اللي قدامنا. ولو عملت الت، تكيت الت وضغطت تاني هنا كده، بترجع الصورة تاني. او بعملها بطريقة تانية، الت كنترول جي، الت كنترول جي، نعمل تراجع تاني. او نيجي هنا كده ونضغط الت، بيجينا السهم اللي احنا شايفينه ده ونعمل كده، تمام. نعمل تراجع تاني كده عشان نعمل حاجة بقى. انا عايز ادخل الجسم كله جوه ما عدا الجزء ده والجزء ده، وده يخش جوه. اعمل ايه؟ باجي بكنترول على الشكل نفسه واضغط هنا، بيديلي السليكشن ده، تمام. وانا منشط على الصورة بعمل ماسك. لما اعمل ماسك بيديني الشاشة زي ما انتم شايفين كده، المثلث هو اللي باين بالحاجات اللي جواه، لكن الاطراف الخارجية هنا مش باين اي حاجة. اعمل ايه بقى؟ اجيب البروش واجيب الابيض فوق، اجيب البروش من هنا، اجيب على الابيض واجيب البروش من هنا، واضغط كده واضغط كده، يبقى انا جبت الجزء ده والجزء ده. اما الجزء ده انا خفيت، انا ممكن اعمل كده اظهره، لكن انا مش عايز اظهره، انا عايز اظهر بس الجزء ده والجزء ده. يبقى عرفنا ازاي ندخل العنصر ده او الصورة دي داخل الشكل ده عن طريق الماسك. يبقى كده 3-4 حاجات تقدر تعملهم من خلال الماسك. طيب هنقفل دي خالص ونشوف حاجة تانية. عندنا الصورة دي ازاي نقدر نعمل لها سيلكت ونعمل لها ماسك ونعدل فيها، لان هي طبعا فيها شعر. طبعا الشعر بيبقى صعب شويه في التحديد، في السلكشن بتاعه بيبقى صعب شويه. عندنا في فوتوشوب 21 اداه اسمها اوبجكت سيلكشن تول او حرف الدبليو بالكيبورد. ولو جينا هنا كده وعملنا سيلكت سبجكت هنلاقيها حددها لنا بكل سهوله زي ما احنا شايفين كده. بس لو كبرنا الصوره شويه
هنلاقي فيه اجزاء مش تمام، يعني اجزاء من الشعر لسه ايه ما اتاخدتش كويس زي ما احنا شايفين كده. في اجزاء هنا ايه مش متحدده، دي خارج التعديل. ممكن اكمل الاجزاء الناقصه مثلا زي دي كده من خلال اي اداه تحديد تانية زي دي مثلا اللاسو تول. اخدها مثلا مع الشيفت واضغط كده واكمل الجزء اللي ناقص. تمام. واشوف هنا كده في جزء هنا كمان ناقص، شيفت واضغط تكتين. خلاص كده تمام. بس في حاجات ما اقدرش اعملها باي سيلكت، اللي هي الحاجات اللي في الشعر دي. طيب اعمل ايه؟ في حاجه اسمها سيلكت اند ماسك. اول ما اضغط عليها بيظهر لي التيبل ده. طبعا انا بشرح بالراحه كده عشان بعد كده هتبقى حاجه سهله معاك. بص على اليمين فوق كده هلاقي حاجه اسمها فيو مود. الفيو ده اللون الاحمر ده مش لون، يعني ده ليش ان انت تشوف بس. لو ضغطنا هنا كده هنلاقي فيه كذا حاجه، يعني حاجه زي شكلها كده شكل الصور البي ام جي. ماشي. دي برضو السلكت اللي انت عامله. دي خلفيه ممكن تشيلها تخففها شويه تزودها شويه بحيث ان انت تشوف التاثيرات اللي هتعملها من خلال السلكت ماسك. سيلكت اوبجكت. زي ما احنا شايفين في هنا بواقي ابيض من الارضيه، زي ما احنا شايفين في المناطق دي كده في ابيض في الارضيه. باجي هنا على حاجه اسمها ايدج وفي هنا راديوس. لو ضغطنا كده نقرب الصوره شويه. تمام. شوف كده تلاحظ ان الايدج الراديوس بيشيل الاجزاء الزياده اللي ورا الشعر، بس مع كده شال برضو حاجات هنا، شال حاجات هنا وشال حاجات هنا في الوش. تمام. شال حاجات من الايد من هنا. انصحك ما تشتغلش بيه، خلي الريديوس زي ما هو. وهنيجي على اليمين ونختار الاداه رقم 2 ديت اللي هي ريفاين ايدج بروش او حرف الار من الكيبورد. صغر شويه كده. نيجي على الاجزاء اللي قدامنا اللي هي دي ونضغط. هتلاقي البرنامج نفسه فهم ان انت عايز الشعر بس. بضغط كده بيشيل لي الفراغات اللي بين الشعر وبعضه بكل سهولة. تضغط كده زي ما انت شايف كده. واجي هنا برضو في جزء هنا ناقص اهو، هنا جزء ناقص اهو. يبقى كده انا ايه ظبطت الصورة بتاعتي. طب انا لو غلطت وشلت جزء كده من الوش ارجعه ازاي؟ باجي على الأداة الأولانية دي واضغط عليها وارجع الجزء اللي ناقص. نيجي بعد كده على حاجة اسمها سموث. نضغط كده ونسحب ونبص على الصورة. هنبص نلاقيها رجعت حاجات. طبعا هي بتنعم السموث، بتنعم الأطراف بتاعة الصورة، لكن برضو مع سحب التنعيم كده بتاخد من الأرضية شوية. فاحنا السموث برضو ايه يعني احاول ما تكترش من السموث، يعني احاول تخليها 1 2 3 حاجة كده 4 بكتير يعني. نيجي بعد كده للفيزر. طبعا احنا عارفين الفيزر ده واخدينه في درس السلكشن والتحديد والحاجات دي. برضو بينعم الأطراف بس برضو بياخد من الخلفية بتاعة الصورة، فما نكترش برضو منه، شوية صغيرين كده. ونيجي على الكونتراست نسحب كده. هنلاحظ انها بتعمل كونتراست بين الخلفية وبين الصورة. لو كبرنا شوية كمان كده ورجعنا الكونتراست لقينا هنا الصورة ناعمة خالص. لما نعمل الكونتراست هتغمق شوية او هتحد شوية من الصورة والخلفية. في اختيار تاني اسمه الشيفت ايدج. لو سحبنا كده هنبص كده على الصورة على الشمال هنلاقي ان الصورة خدت التحديد بتاعنا، خد من الأرضية. ولو خدنا كده هتلاقي
ان التحديد بتاعنا خد من الصورة نفسها. لو زودنا كده هنشوف اكتر، يعني لو جينا كده بياخد من الارضية، جينا كده بينقص بزيادة من الصورة. وتحت هنا في حاجة اسمها انفيرت، لو ضغطنا عليها بتعكس التحديد بتاعنا، كده جابت لنا التحديد بتاعنا. لو ضغطنا عليها تاني بترجع لنا التحديد الصورة بتاعتنا من تاني. باجي لاخر حاجة بقى، اوتبوت تو. اوتبوت، انت محتاج الصورة دي ازاي؟ عايزها لاير ماسك، ولا عايزها لاير بس، ولا عايزها لاير معاه ماسك، ولا عايزها دوكيمنت، ولا عايزها دوكيمنت مع ماسك؟ احنا طبعا بنختار اللاير مع الماسك. بتضغط كده نيو لاير ويز لاير ماسك، تقول اوكي. نبص نلاقي الصورة معانا زي ما احنا شايفين كده. طبعا دي خلاص ما عدناش محتاجينها، ديليت. ومعانا الماسك بتاعنا، نقدر برضو نضغط عليه ونعدل زي ما احنا عايزين، ونحفظ الصورة بالشكل اللي احنا عايزينه ونحطه في التصميم بتاعنا. مفيش اسهل من كده. انت بس جرب بايديك وحاول تعمل حاجة بدقة. حاول اي حاجة تعملها بدقة، واضغط على نفسك شوية، وحاول تعمل حاجة صح، لان اي حاجة بتدقق فيها بتبان في التفاصيل بتاعة التصميم. يعني القص ده لازم تتعود عليه وتاخد عليه كتير وتتعلم عليه كتير وتقص كتير، عشان الصورة تطلع طبيعية في التصميم لما تنقلها على باك جراوند او اي حاجة تانية. وما تنسناش لايك وشير وسبسكرايب، فعل الجرس وتدغدغه عشان يوصلك كل جديد. وربنا يجعله في ميزان حسناتنا جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.